السلام عليكم. رانا في ولاية الأغواط، في مسجد الطيب حيرش. ربي يحفظ الرجل اللي بنى هذا المسجد، ربي يحفظ بيوت الله والطلبة تاع القرآن الكريم، ربي يحفظهم إن شاء الله يا رب العالمين. ربي يحفظنا، وتحية ثاني للناس الأغواط، ربي يحفظهم إن شاء الله كاع صغير وكبير، وربي يحفظ بلادنا إن شاء الله يا رب العالمين إن شاء الله. وأي إنسان يقول لك من بنى بيت بنى الله بيت في الجنة، فهمتني؟ ما شاء الله ما شاء الله، خير وبركة، الله يبارك ما شاء الله. ربي يشفي مرضانا ويرحم موتانا إن شاء الله يا رب العالمين. اللي مريض الله يشافيه، واللي مغبون الله يوسعها عليه. ربي يشفي مرضانا ويرحم موتانا إن شاء الله يا رب العالمين. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله، خير وبركة إن شاء الله. من بنى الله بيت بنى الله له بيت في الجنة إن شاء الله يا رب العالمين. هذو الناس اللي ينقوا المساجد، اللي متهلين في بيوت الله، اللي يبنوا في المساجد، اللي بالقليل والبكثير، كاع ربي إن شاء الله يبني لهم بيت في الجنة إن شاء الله. ربي يحفظنا ويحفظ بلادنا إن شاء الله يا رب العالمين. وادعوا لنا ربي يحفظنا ويحفظ كاع بلادنا إن شاء الله. شكرا شكرا.